بعد ما طاب. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوناش من les likes و commentaire وال partage مع الاصدقاء. ولا اول مرة تشوفوا القناة ما تنساوش تابوناو معايا. ندوزو للمقادير ديال الطاجين ديال السردين. عندنا السردين، انا درت السردين وكبايله، عندنا جوج مطيشات مقطعين شرائح، الحامض مقطع، وعندنا كمية تاع القزبر والمعدنوس مع الثومه. تقريبا عندي هنا 5 دروسه تاع الثومه او حبات، وعندي جوج فلفلات ملونين، بطاطا كنقطعو دوائر، فلفل حار، وعندي 3 طماطيشات محكوكين، وملعقه تاع الطماطم المعجونه. والتوابل عندنا بابريكا، ملحة، عندنا الفلفل الاسود، الزنجبيل، الكركم، الفلفل السوداني او الفلفل الحار، وملعقه تاع الكمون، وزيت الزيتون، وكاس الماء. نحاولوا نخلطوها بحال هكا بهذا الشكل، نخلطوها مزيان صافي. ناخذ معلقه ومعلقة ونصف كنديروها في la sauce، والباقي كنديروه في الشرموله. كناخذوا واحد الملعقة ونضيف عليهم واحد المعلقة تاع زيت الزيتون صافي. نحركوه مزيان بهذا الشكل حتى يتجانس، ونضيفوا شوية الماء، تقريبا نصف كاس تاع الماء. كنخلطوه مزيان بهذا الشكل حتى يتخلط مزيان. هاد الشرائح تاع البطاطا بحال هكا كنحاول نستفهم كامل على الطاجين بهذا الشكل. كنديروا الشرموله كنعصروا عليها نصف حامضه بحال هكا، كنحاول نعصرها مزيان، وغنضيف معلقه تاع زيت الزيتون، وغنضيف تقريبا جوج معالق تاع الماء. كنخلطوها مزيان الشرموله بهذا الشكل حتى كتخلط لينا. كنبداو نعمرو في الحوت اللي عندنا بهذا الشكل، كنحاولوا صافي ونستف فيهم بهذه الطريقة بحال هكا. كنبقى على هاد الطريقة حتى نكمل الكمية اللي عندي بهذا الشكل. دابا بعد ما كملتو غناخذوا طريفات ديال الحامض، كنحاولوا نديرهم بحال هكا حسب الديكور بهذا الشكل بهذه الطريقة. دابا غناخذوا ديما كيبقى عندنا د لاصوص هنايا، كنحاولوا نتبلوا فيه هاد المطيشه صافي، غنديرهم بحال هكا بهذا الشكل صافي. وناخذوا حتى الفلفله حتى هي، كيبقى الديكور على حساب الرغبة ديال كل واحد بهذا الشكل. كنحاولوا نديروهم ما بين الطماطم بهذا الشكل. صافي. وكنحاولوا نجيبوا الفلفله اللي بقات لينا شوية كنديروها من الجناب، نبقى على هاد الطريقة حتى نكمل صافي. وكنبقى حتى الجناب، وكيبقى الديكور على حساب الرغبة ديال كل واحد والطريقة ديالو في التزيين صافي. نحاول نحط هاد الفلفله بحال هكا ايوا الطاجين عندنا واجد. وكناخذوا الزيتون البلدي حتى هو كنحاولوا نرشوه بحال هكا، او الزيتون الاحمر صافي. كيبقى هاد الطاجين عندنا واجد. دابا نديروا له عافية مهيله ونخليوه يطيب على خاطره. المرحلة هاد وريقات سيدنا موسى كنحاول نديرهم هنا، كيطلقوا واحد البنه زوينة في الطاجين. ها هو الشكل ديالو، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وبالصحه والراحة. نشعلوا عليه البوطه كيبان لينا بحال هكا، كنحاولوا نسقيو الخضرة صافي، كنقصوا عليه العافية ونخليوه حتى يطيب.